صباح الخير، صباح النور لاحلى مشتركين مشتركات على قناتي وقناتكم لو موند دو مولا. اليوم ثاني يوم تاع العيد الاضحى المبارك، واللي ما تفرجش لا بروميير فيديو تاعي اللي عيدت فيها عليكم نقولوا صحه عيدك وكل عام وانت بخير. راح نبارطاجي معكم غدايا. لو بروميي جور درنا كو لي غرياد، الدوزيام جور قلنا نبدلو شويه. راح ندير كما راكم تشوفوا معايا هنا المقادير. راح ندير دي مورسو تاع اللحم اللي راح نطيبهم في لوطو كويسور، وقت تشوفوا معايا الطريقه، ونديروهم مع لي بوم دو تار في لو فور. نبداو على بركه الله. واش راح نحتاجو؟ نحتاجو شويه زيت معها شويه سمن ولا زبده كيما تحبوا. نحتاجو حبه بصله اللي تكون مرحيه ومعها شويه معدنوس وسي مرحي. نحتاجو شويه حمص، بيان سور لا فياند. التوابل نحتاجو موطارد، ملح، شويه كمون وثوم. شوفوا معايا الطريقه. بعد ما نكونوا بيان سور حطينا لوطو كويسور تاعنا يسخن، راح نصبوا شويه زيت، نزيدو معها مقدار السمن ولا الزبده، نزيدو كمية البصلة والمعدنوس ونخليهم يتخلاو مع بعض. لو طون لي قاعده تقلى تاعنا البصلة مع الزيت، نجيبو لي مورسو تاعنا تاع اللحم، نحاولو نديروهم دي بتي مورسو. انا هذا اللحم اللي استعملته تاع جيغو ديزوسيتو من العظم، وحاولت اني نحيلو شويه الشحمه لو ماكسيموم كيما. شوفوا كيفاش قصينا لي مورسو تاع اللحم. او ديبو البصله كي حطيناها درناها سوغ ان فو دو، ما كي نجيو نلوحو اللحم لازم نقويو النار نتاعنا. وهنايا راح نزيدو نلوحو اللحم ونخليو كلشي يتقلى مليح مليح حتى اللحم نتاعنا تحسي بشغل دخلو الطياب. بعد ما يكون تقلى اللحم تاعنا مليح مليح، راح نلوحولو حبات الحمص ونزيدو التوابل. وهنا راح نعطيكم واحد لاستيوس صغيره اللي هي هذا العلف نتاع الدقله كيما نكونوا كلينها في رمضان ولا في ساير الايام، ما نطيشوهمش، نغسلوهم ونحتفظوا بهم في بلاله صغيره. كي نجي نطيب اللحم نتاعنا راح نلوح واحد ربع علفات. ما يكون اللحم نتاعكم طري، يزيدوا لوحوا مع هذا العلف يجي زبده، سورتو كي يكون هكا في العظم جوست تهزوا العظم هذاك اللحم يطيح وحده. وكما راكم تشوفوا البصله طلقت الماء تاعها، وما من اللحم طلق الماء نتاعو سكيفي مانيش راح ننقص بزاف، جهد الماء شويه برك ماء. نقفل لو طوكيسور تاعي لو طون اللي طيب هذاك اللحم. لو طون اللي اللحم نتاعنا راه يطيب راح نكونوا نقينا البطاطا وقصيناها دي غوندال، شلناها بيان سور. راح نعطيكم ثاني بتي تاسيس باش يجيو لي غوندال تاعكم كروستيانت. راح نحطوا ونصبوا عليهم الماء يكون يغلي، فوالا. نخليوها واحد 15 دقائق، ومن بعد باش نعاودو نحيو الماء هذا السخون ونحطوها في لافريتوز بعد ما تكون الزيت تاعها سخونه تمام، الزيت تكون تغلي باش هكا تجي حمراء وكروستيانت. وبيان سور اللي يديروا المقله نفس الطريقه، ويحطوا الزيت تاعهم في المقله ويخليوها تسخن لاعلى درجه. هنا بيان سور بعد ما يكونوا فاتوا دوك 5 دقائق ولا 10 دقائق راح نصفرها كومبليتمون من الماء ونحطوها
دون ان طورشون، نشيحوها مليح مليح قبل ما نلوحوها في الزيت. ونجيو هنا لا فريتاج، نروحو لو بانيي، نحطو هذيك البطاطا. فوالا، ونخليوها تطلع في عقلها. وهنايا امبوسيبل نديرو شويه لحم وما نديروش مع شويه سلطه باش تنحي لنا شويه داك القهمه تاع اللحم. نديرو شويه زيت زيتونه فوق لا سلطه وشويه صوص فينيغرات. واختكم من عشاق السلطه الخضراء واللي كيف يخلي لي في لي كومونتير. لعبات كي تشوف البنان برا تخفى عليها، انا كي نشوف السلطه في الكرارس محطوطه هكاك خضراء نسخفى عليها. شوفوا شحال تتشهي. هنا توجور باش تجي البطاطا تاعكم مليحه وما تجيش طريه، نخرجوها ان بون مومون واحد 10 دقائق ونخليو الزيت تعاود تسخن مليح ونعاودو ندخلوها. هنا بغيت تشوفكم برك تشوفوا اللحم. شوفوا ديك لاصوص اللي طلقها لي، وشوفوا هو كيفاش جا ما شاء الله. نجيبو هنايا بيلاكس اللي راح للفور، نحطو فيه البطاطا تاعنا بعد ما نكونو قليناها وبيان سور ملحناها. الملح على فان نديرو شويه ملح نجيو نلوحو البطاطا في الزيت. فوالا، ونجيو هذاك اللحم هذا كامل نحطوه الفوق. وهنا لو بلا تاعنا هاوليكم خرجته من الفور. شهيتكم في الجنه حبيباتي. واللي ذبح ينوض يدير هذا البلا هذا بسيط مليح بنين ونحيو به حيره. وصلنا لنهايه الفيديو حبيباتي، ما بقى لي غير نقول لكم تاكلوا بالصحه والهنا وتعيدوا بالصحه والهنا وفي امان الله.